ريم ريحي، مرحبا بك في داري دارك. بيك يعيشك، مرحبا بيك انت ومرحبا بيا في دارك. ومرحبا بيا في مانيش في دارك، انا في spa je crois. اي انا في الخدمة تو. باهي ريم، بربي ما تضحكش عليا. علاش؟ خاطر نضحك. J'étais très stressée اللي باش نعمل داري داري معاك، tellement غاطسه في النوبة وفي ال personnage. Déjà باهته فيك ماكش مطرشقه لبانه وتغزر لي هكا. فكرني عملت لك rouge à lèvres rouge، la référence je la garde pour moi. وكارني حطيت لبانه وبديت نخدم. اختي نرعش، كلي نرعش. عليك يا عزيزتي. اسمعني، ما نتصورش le bonheur que c'est pour une comédienne d'avoir un rôle comme ça. شيخه كبيرة. شيخه كبيرة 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 كبيره، عمري ما عملت حاجة هكا وفرحانه بها على الاخر، خاطر c'est اي انسان يراهم les نجوى هذوما الكل ما توجدوا مازالوا يتوجدوا وتراهم وتقول كيفاش توصل تعمل هكاك. انا اعصابي توترت، انا ما نمضغش شوينغوم، ما ناكلش شوينغوم. ونهار اللي عطاوني لبانه هذوما courbaturée نهارين، وانا قلت لهم تعطيوني نترينا، خلينا لطف لطف صار فيا. وكسان في الكوجينه مع ال femme de ménage، انا باش ندوخ باش ندوخ معناتها. C'est voilà، donc ما تضحكش عليا، j'étais très stressée. لطف عليك. انا je comprends que tu étais stressée du moment اللي ضربت جمعه تتكلم في faux profil. هذيك l'épisode 2. Donc ليا عندنا صاحبتنا ايمان ميتيس تاع شمس عليك عزيزتي، que je remercie، qui nous avait mis en contact، عطاتني نمروك. ما حبيتش نقلقك انا بالتليفون، قلت خلينا نبدا بالفيسبوك، وبديت نحكي معاك يا لالا وترفعتيك وترفعتها وش نحوالك وش نحوال الاولاد en détail. Et à un moment انا نجاوب فيك معناها. بالي انت تجاوب فيا يا اخي. قلت لك يا ريم غدوه نعملوا داري دارك، هذايا لي 10 ايام الحكاية. قلت لي تنشوف عاد. قلت ولا donné son accord de principe ونحكيو سوايع وتقول لي لا تنشوف بت شوية. بين الطفلة هذه. ومن بعد استنى، ومن بعد y a eu une remarque désobligeante على ال page نتاعي، عبد سبني يا اخي. انا جاوبته يا اخي انت soi-disant ال faux profil، عملت capture d'écran وبعثت لي، قلت لي ما وسع بالك ودرا شنو. Là je dis non، impossible ريم تعمل فازة هكا. Donc باش نلقاه هنا ال commentaire ونخمم. وعملت capture d'écran وتبع في الحكاية والراجل يسب فيا وعلاش نجاوب فيه و et cetera. حاسيلو là j'ai compris que c'est un faux profil et je t'ai contacté على واتساب et الحمد لله nous voilà et merci d'avoir accepté enfin. Donc ريم، انت ماكش في تونس، في باريس، خاطرك تعيش في باريس. اي. انت في الخدمة نتاعك. روحت juste من بعد l'arrêt de tournage نتاع نوبه ومشاعر. J'étais obligée de faire vite على خاطر ولادي هوني وحدهم. مديح في الجزائر، il est encore en Algérie، معناها مازال en montage توا، mais je pense qu'il va pas pouvoir venir tout de suite parce que il est dans la liste de rapatriement, donc on ne sait pas quand est-ce qu'il va pouvoir venir. Donc, كان يلزمني نجي بحذا الأولاد parce que c'était pas possible de les laisser هكاكا. Donc روحت في ساعة وهاني اليوم خرجت من ال confinement. Voilà، انت نسمى اليوم تتنفس، اليوم نجم تخرج. On est le 11 mai، donc تسيبتوا في فرنسا. Ça a été très difficile, un confinement مش كيفنا احنا نفسلي. Super difficile, super difficile, mais il y a une bonne conscience معناها من ال population الكل. C'est vrai تلقى هكا العباد تحب تخرج sur le canal وتعمل دوره معناها on voit du monde, mais c'est super triste. قلبك يوجع. كان نخرج الحومه باش نمشي نقضي نبدا ماذا بيا نروح، ماذا بيا نروح، مش خاطر خايفة، ماذا بيا نروح خاطر قلبي يوجعني، قلبي يوجعني. انا on est dans un quartier معناها معبي، on est dans 19، معناها حي حي. انا العباد هكا تبدا تغلي، c'est حاجة توجع القلب، وترى les boutiques الكل مسكرين والدنيا الكل مسكره، ça fait mal au cœur. Donc في الدار، في الدار، vraiment في الدار. كيفاش عاشوا ال confinement ريم؟ ولادي super difficile. Difficile. ياسر ولاو excités، ولاو نهار كامل هما maman on s'ennuie، on s'ennuie، on s'ennuie، on بالغناء بالغناء. قلت لهم والله كي تعملوه النشيد الوطني. الخروج ليه. عملوا فوازير ال confinement. والله on s'ennuie وكل واحد يجيب نغمه ويبدا يشطح، on s'ennuie باش انا فماشي ما je bouge معناها. قداش عمرهم؟ عندي أركان 6 ans، Layen il a 9 ans. توا le 25 mai اليوم قال لي il me reste 14 jours maman pour l'anniversaire. Ouais, tu belle, tu belle. Lina elle a 13 ans. Trois niveaux d'âge, trois langues différentes, hein. كل واحد تحكي معاه بلغه خاطر كل واحد ومخه كيفاش، donc c'est ربي يفضلكم. تتصور. اي لا، يحكيوا بالعربي، يتكلموا بالعربي بالقدا، sauf que قريتهم عام بركه عربي parce que بحذايا ما عنديش cours d'arabe من توانسه، parce que ما نعرفش، مانيش nationaliste، اما نبدا نقريهم عند التوانسه، donc عمناول عندي والسنه ما فماش. Alors نتصور que tu as connu plein d'étudiants توانسه. انا باش نقول الخير اللي تعمل فيه، نعرفك tu as été très discrète، اما انا باش نقول خاطر لا لا. باش نقول خاطر الحكايه بكاتني ريم. انت منين تعرف؟ انا عرفت، باش نقول خاطر c'est admirable, admirable, et le fait de pas l'avoir dit, c'est encore plus admirable. يا سيدي، ريم الرياحي شيخه بال succès نتاع النوبه ولاهيه بصغيراتها و confinement و normalement تجبد ال couette وتحط Netflix وتركش في دويرتها. Eh ben ريم الرياحي حلت سبا نتاعها ل les étudiants توانسه اللي ما عندهمش ressources، وكل يوم تمشي تقضي وطيب لهم شقان الفطر. J'ai ريم خاطر مش c'est pas un effet d'annonce، ما عملتهاش مره، ما عملتهاش سنين، ملي بدا رمضان وانتي تعشي في هالفروخ اللي وحدهم. انا نقول ربي فضلهم وربي نجحهم، على خاطر situation هذيا اللي عشناها ما حتى حد ما كان يستنى باش نعيشوا حاجه كيما هكايا. Donc ملي جيت، والله ما نحبش انا، قلت bon bah يلزم نعمل حاجه dans le sens où j'essaye d'aider discrètement، بعيد كل شيء. Bon, je l'ai mis à la disposition de l'ambassade, du consulat, de la maison de Tunisie pour des besoins sanitaires ou humanitaires. Et c'était super humanitaire du moment où j'ai pu vraiment, hein, j'ai pu ouvrir la porte à des étudiants معناها وحلوا مشاكلهم ولقاو حل وقعدوا هنا. يحكيوا ريم، لقاو زاده شكون يغزر لهم، شكون juste يجي يحكي لك، يفرهد، يبرد بوجهه بحذاك، يحس اللي ماهوش وحده. Tu peux pas régler tous les problèmes, mais rien que dire, voilà. Surtout ça, parce que بعد يقول لك كيفاش انا ما لقاوش وين يسكنوا، مالا وين كانوا يسكنوا؟ Non, c'est des jeunes étudiants اول عامهم في فرنسا، مش اللي عندهم les rouages الكل باش يعرفوا هذه وهذه وخدمهم ودنيتهم، مازالوا كي بداو، مازالوا كي حطوا ساقيهم في فرنسا، ils ont besoin d'aide. و c'est vrai, la maison Tunisie vraiment عندها des milliers de demandes، شكون باش تززي وشكون باش تخلي. Donc si la société civile، وانا je ne fais pas partie de la société civile, j'essaye de participer، نسمع بحاجه vraiment معناها j'essaye de participer, de voir ce qui manque, qu'est-ce que je peux faire, où est-ce que je peux aider. والحمد لله j'ai pu، معناها franchement الحمد لله j'ai pu aider. C'est ça que j'aime, c'est l'idée de se dire finalement ما حاجتك بحد باش تعاون. Tu as eu une idée, tu as eu les moyens de le faire, tu l'as fait، وبرا برا افهم توا les conséquences. هالفروخ dans 10 ans واحد منهم باش يولي un homme d'affaires، باش واحد باش يتلفت باش يقول لك عمري ما ننسى. نجموا نعملوا، انجحوا انجحوا، c'est mon cadeau. انجح وكمل قرايتك وفرح امك وابوك، c'est vraiment le cadeau que je peux avoir. كمل قرايتك وريقل امورك، بعد تقول راني au moins j'ai eu هكا un petit coup de main ولا coup de pouce باش نجمت je supporte cette période qui est plus que difficile pour tout le monde. ما احلاك، c'est franchement magnifique et je tenais à le dire. J'admire ta discrétion, mais si ça peut. ما تقول لي حتى واحد تقول لي شكون قال لك، parce que personne. Un bon journaliste ne révèle jamais ses sources. سامحني، اما الخبر بدا يتداول، وخاطر واحد كي يكبر قلبه هكا ما ينجم كان vraiment j'ai pas اول مره معناتها. كل واحد من شيرته il peut aider و il peut participer، ومش لازم معناها. بالخوضه، الناس الكل تنجم تعاون، كل واحد بشنو القدر اللي نجم يعاون. باللي تنجم، حتى بالكلمة الطيبه. واحنا هنا c'est beaucoup plus différent، على خاطر كي نبداو بعاد، تحب ولا تكره، اسمنا في غربه. Donc ماذا بينا اللي يمسوا هكا دقه الشوكة تحسها اكثر، doublement et triplement. محليك، c'est magnifique. نرجعوا للرمضان، لرمضان تاع الناس الكل. قاعدة تتفرج شوية ولا خاطي النوبه؟ والله قاعده نتفرج في كل شيء. بالحق؟ اي والله، نتفرج في كل شيء، نتعدى بهم الكل. الحق قصيت، ما عادش نتفرج في نوبه. بالحق؟ علاش؟ Ça me fait du mal، خاطر انا مش مستانسه نتفرج. عمري ما تفرجت في مسلسلاتي. بعد ما يتعدي وبعد ما تشوف الحكاية شنو هي بالضبط، وعجبت ما عجبتش، اللي يجي، c'est là où je regarde. Je n'aime pas me voir في ال télé. Je n'apprécie pas mon visage. كان انت t'apprécies؟ والله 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 والله، je مانيش قاعدة نتزعبن، mais vraiment je n'aime pas me regarder à la télé. هكا ديما ماذا بيا ما نخزرش. Donc مش مستانسه نتفرج. السنة قلت هاي باش نتفرج، هاي باش نتفرج، parce que خاطر عملني وتفرجت في نوبه ونحب نتفرج في نوبه. حبيت نشوف صحابي، حبيت نشوف ال performance نتاع كل واحد كيفاش. لقيت روحي نخزر هكا، وقت تجي séquence نتاعي نبدا نشد التليفون، نبعث message، نعمل اي حاجه. من بعد كي نسمع صوت comédien اخر نهز راسي. قلت ليه؟ عليها stress هذا؟ هيا تعرف كيفاش ما عادش نتفرج. C'est vrai، ما عادش نحب، parce que بالحق نتعب نتعب، ça me stresse. فرحانة برشا بال succès، نرى فيها على الفيسبوك، نرى فيها على les réseaux sociaux، ونرى في les émissions صحابي كيفاش يتكلموا، كيفاش حاضرين في les émissions الكل. نفرح على الاخر على الاخر على الاخر. وزيد ما نتفرجش parce que je suis sûre que حاجة ناجحه، donc. لا، حاجة ناجحة c'est sûr. بربي، صارتش اللقطة نتاع انت ماشية في باريس au bord du canal، هزه قضيتك، ويعرضك تونسي ونتصوروا ويتفرج في نوبه ويراك هكا، ولا ça doit être complètement؟ مازلنا مازلنا مازلنا، ملي بدا انا ما نخرجش. Donc ملي بدا مازلنا نتاع انا يا عيطوا لي يا روزه، يا غاليه، يا حنان الاحمر، وتجيني هكا في l'accueil تقول لي: mais ما نعرفش وين نعمل، je connais, non, je suis algérienne. Ah oui, mais on a une comédienne tunisienne, c'est vrai. بعد تدخل داخل، البنات يبيعوا لي، donc تقول لي: ريت، قلت لك نعرف. N'arrive pas à coller le visage de la comédienne في سبا، donc. شيء ما يركبش على بعضه. احكي لنا juste شويه، نرجعوا لباريس. Donc اليوم اول مرة تخرج واول مرة باريس رجعت. شفنا des images نتاع المترو يغلي، كما احنا قدام حانوت زارا الدنيا تغلي، وقدام شفت البوتيك نتاع التراجي زاده تغلي. شنو الاحساس؟ شيء. والله ان شاء الله نقول ان شاء الله ربي يفرج علينا، وان شاء الله ربي يسترنا، surtout parce que العباد تغسرت برشا هنا. احنا تحصرنا برشا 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 هنا. Donc الناس كل ماذا بها تخرج، وزيد الناس كل تخدم، برشا خدم رجعوا. Donc فما ناس obligés باش يخرجوا، وفما ناس تعبوا، قلقوا، فدوا، صغار يحبوا يخرجوا، يحبوا يتنفسوا. Donc هذا مناش خايفين توا. ان شاء الله ان شاء الله تتعدى سلامات. معناها احنا les précautions الكل ماخذينهم هنا. On a le premier jour d'ouverture عملنا 4 jours de désinfection des 500 mètres carrés. Vraiment الدنيا قلبناها وكل شيء هبطناه. On reçoit معناها la clientèle معناها vraiment un décalage معناها كبير، وان شاء الله ان شاء الله تتحسن الوضعيه. انا المرة الجاية كي نمشي لباريس طول باش نجيب حذاك راهو. مرحبا، رد بالك. شنو؟ رد بالك ما تجيش. لا لا، متهنى تهنى تهنى، باش نجي. نحب نزيد نقول لك merci beaucoup de m'avoir reçu. Merci de recevoir ces jeunes Tunisiens اللي تعمل فيه. ما عملت حتى مزية. اي تونسي زدت كبرت في عينه يا ريم، زدت كبرت في عينه. قداش كي نرى فنان qui a tout pour lui, qui a tout le succès du monde، ويكمل يحل باب داره ويحل قلبه. حوت عليك، محليك. زينك، يعيشك، ما عملت حتى مزية، هذا واجبنا الناس الكل ويلزمنا نكونوا هكا. وتعرف التونسي باللي تحب. سينو طويل، مقعر، دكاك، بليد، عنده كل شيء. وعنده القليب. الحمد لله. قلبه قد. الحمد لله ورثناه، الحمد لله ورثنا القليب. قلت لك الصغيرات، vivement les retrouvailles مع مديح بوصولي برشا. ان شاء الله. Merci beaucoup. Salut tout le monde. À demain.